صباح الخير. السلام لكم ورحمة الله وبركاته. عاجل جدا بشأن قداسة البابا تودروس الثاني هام لجميع المسيحيين. خبر عاجل جدا من البابا تودروس الثاني. البابا تودروس الثاني يلقي قداسة البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريق الكرازة المرقسية مساء اليوم الأربعاء عظة الأسبوعية من المقر البابوي بدير الأنبا بشوي بوادي النطرون بمشاركة عدد من أساقفة الكنيسة إلى جانب رهبان الدير. وتنطلق عظة البابا دون حضور شعبي على أن تتم إذاعتها عبر القنوات المسيحية وصفحة المتحدث الإعلامي للكنيسة القبطية الأرثوذكسية، وذلك تزامنا مع انتشار لفيروس كورونا المستجد. وماذا بعد؟ وكان البابا تودروس الثاني قد أعلن في ديسمبر عن توقف عظة الأسبوعية بسبب احتفالات الكنيسة القبطية الأرثوذكسية بعيد الميلاد وعيد الغطاس المجيد. البابا شنودة أول من أدخل العظة الأسبوعية. جدير بالذكر أن البابا شنودة الثالث بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية 117 هو أول بابا في تاريخ الكنيسة يعتمد عظة الأربعاء كطقس كنسي متبع، حيث بدأها عام 1964 لما كان أسقفا للتعليم، وظهرت العظة كاجتماع صغير في مطعم الكلية الإكليريكية. وبمرور الوقت صار أسقف التعليم محبوبا ومرغوبا فيه في الاستماع إلى محاضراته التي يمزج فيها بين السياسة والثقافة والروحانيات، بما كان يمتلك من مهارات في الخطابة ووعي كبير. وانتقلت العظة إلى الكنيسة المرقسية بكلود بيك من أجل إفساح المجال لعدد أكبر من الحاضرين، ولما تم اختياره بطريركا نقلت العظة إلى القاعة الكبرى بالقدرية عقب افتتاحها. الصوم الكبير. ومن جهته تبدأ الكنيسة القبطية الأرثوذكسية الصوم الكبير في 28 فبراير الجاري، ويمتد نحو 55 يوما تنتهي ليلة سبت النور. وستكون طقوس الصوم مختلفة هذا العام بشكل نسبي بسبب ظروف انتشار فيروس كورونا، إذ ستقام غالبية الصلوات وفقا لإجراءات احترازية على رأسها حضور أعداد محدودة. وخلال الصوم الكبير تقيم الكنيسة القبطية الأرثوذكسية أكثر من قداس على مدار اليوم بحجز مسبق منعا للازدحام بين المسيحيين خلال إقامة قداسات الصوم، مؤكدا أن الكنائس الأرثوذكسية بالإبراشيات المختلفة تتخذ كل الإجراءات الاحترازية من حيث التباعد الاجتماعي وفرض في كل دكة وارتداء الكمامات، وذلك منعا لانتشار فيروس كورونا المستجد. ووفقا للمصادر الكنسية بتصريحاتها أنه من المقرر أن يقضي البابا تودروس الثاني خلوته بالصوم الكبير بين دير الأنبا بشوي بوادي النطرون والقدرية المرقسية بالعباسية كعادة بابوات الكنيسة القبطية الأرثوذكسية كطقس رهباني متبع. وفي سياق متصل تبدأ كنيسة الروم الأرثوذكس بمصر الصوم الكبير في 8 مارس المقبل لمدة 40 يوما، تنتهي بالاحتفال بعيد القيامة المجيد في إبريل المقبل. خبر آخر وهو خبر ليس قد يكون سارا: تحريك سعر رغيف العيش رسميا، ومتحدث الحكومة يعلن الموعد والسعر. علق السفير نادر سعد المتحدث باسم مجلس الوزراء على تحريك رغيف العيش المقرر له خلال الفترة المقبلة، لافتا إلى أن المواطن يدفع 7% فقط من قيمتهم. وأضاف خلال مكالمة هاتفية مع الإعلامية عزة مصطفى مقدمة برنامج ثورة التحرير المذاع عبر فضائية صدى البلد مساء اليوم الأربعاء أن سعر رغيف الخبز لم يتحرك من 34 سنة، وهذا لم يحدث في العالم، متابعا أنه من ضروري تحريك سعر رغيف العيش في ظل أن المواطن يدفع 5 قروش فقط في قيمة الرغيف الحقيقية. واستكمل أنه حتى الآن لم يتم تطبيق الزيادة على رغيف الخبز، وذلك لدراسة اللجنة المتبعة من مجلس الوزراء لأي تأثير سلبي على الفئات الأكثر احتياجا، لذلك يتم دراسة في الوقت الحالي كافة البدائل حتى تتمكن الحكومة خلال الفترة المقبلة من زيادة سعر رغيف الخبز دون الإضرار بأي مواطن. وتابع أنه يجب على المواطنين خلال الفترة المقبلة ترشيد الاستهلاك في هذه السلع الأساسية وهي رغيف الخبز الذي لا يستغنى عنه المواطن المصري، خاصة في الظروف العالمية التي يمر بها العالم، وعدم معرفة الظروف الدائرة حول سعر القمح بعد انتهاء الأزمة الروسية الأوكرانية. وأوضح أنه متوقع بعد انتهاء الأزمة الروسية الأوكرانية أن يكون هناك ندرة في محصول القمح على شتى بقاع الأرض، حيث أن روسيا تعتبر من أكبر المنتجين للقمح في العالم، وكذلك أوكرانيا، فأي تأثير داخلي في هذه البلاد سوف يؤثر بشكل كبير على السعر العالمي، مضيفا أن الدولة المصرية ستنظر لباقي الدول المعتمدة للحصول على القمح
في حالة تأثر بالأزمة الروسية الأوكرانية. حفظ الله مصر من كل شر. كان بيان آخر بعد 24 ساعة من الأنباء، بيان تحذيري عاجل: لا تفعلوا هذا الأمر. قامت الدكتورة إيمان شاكر مدير مركز الاستشعار عن بعد بالهيئة العامة للأرصاد الجوية أن معظم محافظات الجمهورية شهدت حالة من عدم الاستقرار بالحالة الجوية، وأثرت على السواحل الغربية بأمطار كانت رعدية على مطروح، وامتدت الإسكندرية وخفيفة على محافظات بالوجه البحري، وكذلك ببعض مناطق من القاهرة الكبرى. أضافت إيمان شاكر في مداخلة هاتفية لبرنامج الحقيقة المذاع عبر قناة إكسترا نيوز أن البلاد شهدت أيضا حالة من نشاط الرياح أدت إلى الرمال والأتربة على العديد من المناطق، وتحديدا في محافظات الوادي الجديد والواحات البحرية والخارجة وأسيوط وبعض المحافظات الشمالية. ومتوقع أن تنخفض درجات الحرارة مقارنة باليوم معدل 3 إلى 4 درجات خلال الساعات المقبلة. وغدا الخميس أم الجمعة ستشهد البلاد حالة من البرودة الشديدة. وتابعت الدكتورة إيمان شاكر: الأمطار مستمرة من غدا الغد معنا الغد والجمعة على مناطق من السواحل الشمالية والوجه البحري، وتمتد إلى القاهرة وشمال الصعيد بدرجات متفاوتة الشدة. متابعة: الأمطار على السواحل الشمالية قد تكون متوسطة ورعدية في بعض الفترات من اليوم، وخفيفة على مناطق من القاهرة الكبرى وشمال الصعيد. ومع هذه الأمطار نشاط للرياح وانخفاض في درجات الحرارة، لذلك يجب عدم تخفيف الملابس لأننا ما زلنا في فصل الشتاء، لأنه من الوارد أن تنخفض درجات الحرارة بشكل ملحوظ في الفترة المقبلة. وبالنسبة لدرجات الحرارة غدا الخميس: الجمعة العظمى 20 القاهرة والصغرى 10، والإسكندرية العظمى 17 والصغرى 11، ومطروح 16 والصغرى 11، وسوهاج 22 والصغرى 8، وهنا العظمى 22 والصغرى 9، وأسوان العظمى 24 والصغرى 13، وسانت كاترين العظمى 16 والصغرى 7. نشكر الله لتحسن هذا الجو حتى في هذه الفترات الجميلة. أخبار محزنة جدا عن الفنان سمير صبري وماذا فعل معه الرئيس السيسي. قد صرح الفنان الجميل سمير صبري وكشف للجمهور ومحبيه في خبر صدم الجميع، وأعلن فيه أنه يحصل على علاج كيماوي منذ سنة، وهذا هو سبب ما يعانيه في القلب. وقال: المفروض إني أعمل جراحة بالقلب خلال الأيام القادمة المقبلة، وأدعو لي أن أطلع منها سليم، موضحا أنه كان مصابا بالسرطان متغلب عليه بفضل الله، ويستعد لإجراء عملية في القلب خلال إلى 3-4 أيام، وذلك خلال مداخلة هاتفية في برنامج 90 دقيقة الذي تقدمه العالمية بسمة وهبة الذي عرض على قناة المحور. نجوم الفن زاروه في المستشفى أثناء مرضه. أضاف سمير صبري أنه سيجري عملية جراحية الفترة المقبلة. هعمل عملية جامدة شوية ومحتاجة رعاية جامدة جدا، وإن شاء الله أتخطاها. وال50 سنة اللي قضيتهم في الفن والسينما والثقافة عمري ما هنساهم، وعمري ما هنسى إني عملت حلقة كاملة على دمار خط بارليف، ودي من الحاجات الجميلة اللي بعتز بيها في شغلي. بيوضح إن ميرفت أمين ودنيا سمير غانم ونجوى فؤاد وفيفي عبده وعدد كبير من نجوم الفن زاروه. سمير صبري يشكر الرئيس عبد الفتاح السيسي. قال: أشكر الرئيس عبد الفتاح السيسي على أنه رجع مصر للدنيا ورجع الدنيا لمصر، وأتمنى تبليغه بهذا الأمر. لو كنت أنا بصحتي كنت عملت 9000 برنامج على الإنجازات اللي هو بيعملها. أنا بتكلم من قلبي، يا رب يديني الصحة عشان أشوف الجمهورية الجديدة هنعمل فيها إيه. موضحا أن الدكتورة إيناس عبد الدايم وزيرة الثقافة اتصلت بيها هاتفيا للاطمئنان على صحته. قالت: لو احتجت حاجة قول لي ما تتأخرش. مديحة حمدي: سمير صبري أكثر حد بيعمل خير في السر. فيما ذكرت الفنانة مديحة حمدي الفنان سمير صبري نموذج الفنان الشامل إذ يستطيع تقديم مختلف الأدوار، ويمكنه تقديم الأدوار الاستعراضية، كما أنه إعلامي قدير فاعل خير ومتصدق سري، ومن أكثر الناس اللي أعرفهم بيعملوا أعمال خير ومش بيعلن عنها. إحنا في أيام مفترجة وربنا يشفيه. يعني حتى أقول إيه، وصفات طبيعية لتفتيح منطقة حول الفم وأنت في بيتك في يوم واحد. ماذا تفعل؟ تواجه العديد من النساء مشكلة تفاوت لون البشرة، وخاصة منطقة الفم، والتي تحدث بسبب تغيرات الطقس أو إهمال ترطيب الجلد، لأن هذه المنطقة حول الفم أكثر عرضة للجفاف، ويرغبن في تفتيح هذه المناطق حسب تركيبة طبيعية موسى بها لتفتيح المنطقة المحيطة بالفم. وهذه الوصفات: الليمون والعسل لتفتيح منطقة حول الفم. يساعد العسل على ترطيب البشرة ومنع تجاعيد الوجه، ويحافظ على توازن درجة الحموضة في الجلد. كما يحتوي الليمون على فيتامين سي الذي يساعد في علاج فرط التصبغ، ولذلك ينصح بتحضير 1 ملعقة كبيرة من الليمون مع ملعقة كبيرة من العسل، ثم إضافة عصير الليمون الطازج والعسل الخام
مع تقليب المكونات ووضع المزيج على منطقة حول الفم وتركه لمدة تتراوح ما بين 10 إلى 15 دقيقة، ثم غسل المنطقة بالماء الدافئ وتركها حتى تجف، مع تكرار الوصفة مرة واحدة بالأسبوع مع تكرار الوصفة الطبيعية لعدة أسابيع للحصول على نتيجة إيجابية. عصير الطماطم لتفتيح منطقة حول الفم. تعتبر الطماطم من أفضل المكونات الطبيعية لتساعد على تفتيح البشرة، لذلك ينصح بتحضير 2 إلى 3 معالق كبيرة من عصير الطماطم من خلال تقطيع ثمرة الطماطم متوسطة الحجم إلى قطعتين، ثم عصرها ووضعها العصير على منطقة حول الفم وتركه لمدة 20 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء مع تكرار الوصفة مرة واحدة في اليوم. البطاطس لتفتيح منطقة حول الفم. تساعد البطاطس على تفتيح البشرة الحساسة، حيث يحتوي على خصائص تبييض، لذا ينصح بتحضير 1 ثمرة بطاطس ثم تقطيعها لنصفين وتدليك منطقة حول الفم بنصف ثمرة بطاطس بحركة دائرية والانتظار لمدة 20 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء مع اتباع الوصفة مرة واحدة في اليوم. زيت اللوز لتفتيح منطقة حول الفم. يحتوي زيت اللوز على نسبة عالية من فيتامين إي الذي يساعد في تحسين البشرة من خلال وضع بضع قطرات من زيت اللوز في اليد مع التدليك بأطراف الأصابع بحركة دائرية وترك الزيت على منطقة حول الفم لمدة 20 دقيقة، ثم اغسل وشك بالماء الفاتر مع تكرار الوصفة 2 أو 3 مرات في الأسبوع. ومع خبرنا الأخير، الخبر الذي أدهش الجميع: مضاعفات خطيرة لمريض السكر بسبب الأنسولين تكشف عنها هيئة الدواء. دعت الهيئة العامة للأدوية مرضى السكر الذين يتناولون الأنسولين السيطرة على عملية السكر في الدم إلى مراعاة عدة عوامل مهمة قبل تناوله حفاظا على السكر. ونصحت هيئة الأدوية مرضى السكر متابعة الطبيب بشكل مستمر، خاصة فيما يتعلق بالأدوية التي تناولها لعلاج أي أمراض أخرى بجانب السكر، نظرا لوجود عدة أدوية قد تسبب تفاعلات دوائية إذا جرى تناولها مع جرعات الأنسولين الموصوفة يومية للمريض. ومن خلال صفحتها على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، أعلنت هيئة الدواء عن بعض الأمور التي يجب تناولها أو اتباعها في أثناء تناول الأنسولين لتجنب التفاعلات الدوائية. أدوية تزيد من تفاعلات الأنسولين: الأدوية الخاصة للسيدات موانع الحمل التي يجري تناولها عن طريق الفم، أدوية السيتوريدات الخاصة بخفض شدة الالتهاب في الجسم، أدوية علاج الغدة الدرقية، الأدوية الخاصة بمضرات البول. أدوية قد تقلل من جرعة الأنسولين المطلوبة: بعض أدوية مرض السكر التي يجري تناولها عن الفم، أدوية كابتوبريل. الإسبرين بتقلل من جرعة الأنسولين. ويشدد الهيئة على ضرورة الرجوع للطبيب والصيدلي في حال تناول أدوية أخرى مع الأنسولين. كما قدمت هيئة الدواء المصرية عدد من الإرشادات اللازمة لمرضى السكر الذين يتناولون الأنسولين: ممنوع تخزين قلم الأنسولين بإبرة متصلة، على مستخدم قلم الأنسولين اتباع تعليمات التخزين الموجودة على نشرة العبوة، لا مانع من تخزين الأقلام غير المستخدمة في الثلاجة. يجب أن يجرى التأكد من تخزين أقلام الأنسولين في مكان جاف وبارد وبعيدا عن ضوء الشمس المباشر. يجب التخلص من الأقلام التي تعرضت لدرجة حرارة أعلى من 30 درجة مئوية والأقلام التي تعرضت للتجمد، كل ذلك حفاظا على صحة بلدنا أو شبابنا الجميل. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى يا رب تكونوا في أحلى خير وأحلى سلام، ولكم مني كل الحب والتقدير والسلام، الرب يكون معكم آمين. لا تنسوا اشتراككم بقناة الملكة والأمين.